Bonjour, Inch'Allah تكونوا بخير. Donc اليوم إن شاء الله باش نعملوا السوليوشن de l'équation différentielle du circuit RC. Donc بعد ما شفنا l'équation différentielle نتاع السيركوي RC لازم نعرفوا انه l'équation différentielle هذه عندها solution وتنكد با لا solution مش احنا اللي باش نطلعوها non plus mais باش تكون donnée. Donc اذا كان احنا نحكيو في البوزيشن 1 باش تكون ال UT هي ou bien UC de T هي E en facteur 1 moins exponentielle moins T sur RC. وإذا كان احنا في البوزيشن الثانية باش تكون مثلا UCT وإلا U de T هي E exponentielle moins T sur RC. به لهنا دونك باش تكون لك الكيستيون فيريفيي انه ليكسبرسيون هذه باغ اكزومبل يعطيك تو ديبونديف انا بوزيسيون يقول لك هي اسكو هي سوليسيون لليكواسيون ديفيرونسيال اللي انت طلعتها الا لا. اللي عليك الكل انك تتبع معناتها الديمارش اللي احنا باش نكونوا باش نعملوه تو اما انت فاهموا انه با حافظ باهي. دونك باش نبداو تو اول حاجه بالبوزيسيون الاولى. لهنا البوزيسيون نتاعنا الاولى باش نكتبوا ليكواسيون ديفيرونسيال نتاعنا بالطبيعه اللي هي ديريفي دو UC sur DT plus 1 sur RC UC qui est égal à E sur RC. به لهنا الرمارك نتاعنا انه ديريفي دو UC sur DT هي بيدها وقت اللي نكتبوا UC ديريفي هكايا سوف كو لهنا تنجم تقول اون جينيرال اكثر. عرفت باش تقول فونكسيون هما كيف مش حكايه اون جينيرال. نجم تعرف انت معناتها لهنا اليو سي دو تي تعرف اللي هي اون فونكسيون دو تي يعني باش تكون لك الديريفي نتاعها بارابور او طون. لهنا جوست حبينا نكتبوها باش نفسروا اكثر راهو الفاريابل نتاعنا هي اون فونكسيون دو طون. فهمتوني يعني كيف ما نكتبوا هكا ولا نكتبوا هكا زوز كيف. باهي باش نعملوا اول حاجه اتي ايغال 0. AT égale 0 باش تعطيك انه ال UC de 0 هي E. نعملو فيريفيكاسيون للإكسبرسيون انه هذه ال UC de T هي سوليسيون نتاع ليكواسيون ديفيرونسيال اللي لقيناها في البوزيسيون 1. دونك هوني UC 0 est égal à E 1 moins exponentielle moins 0 على خاطر T عندنا هي 0 sur RC. باهي نجم تكتبها هذه يا اما يو سي هكاكا زيرو او بيان تكتب يو سي وقت اللي تي ايتيغال زيرو. انت وشنو تحب بون مزوز مقبولين اما انت وشنو تحب. دونك هنا باش تولي لك هذه اكسبونونسيال 1 موان اكسبونونسيال دو زيرو اللي هي الاكسبونونسيال دو زيرو هي 1 دونك 1 موان 1 تولي لنا هذه باش تكون زيرو. دونك باش تكون اليو سي 0 c'est 0. اوكي دونك تو باش نتعطيو للإتاب الثانية. بون هذه هي الإتاب الأولى. دونك الإتاب الثانية هي نعملو الديريفي دو UC sur DT. شنو باش نعملو لهنا باش نلوجو عليها قدايه معناتها ديريفي عندنا احنا لهنا هذه هي UC. ال UC de T هي E 1 moins exponentielle moins T sur RC. هوني انتي وشنو تحب جوست لحظه عوضلي باش ننشرها معناتها باش نحلها الاكسبرسيون نجم نخدم بها كيما هكا داكوغ. سينو كانك تعرف روحك ما تنجمش ولا ممكن تغلط ننشروها. دونك باش تولي لنا هي باش تولي لك E moins E exponentielle moins T sur RC. باهي هذه هي ال UC de T. دونك باش نجيو نعملو ديريفي نتاع ال UC بارابور او طون باش تكون ديريفي sur DT نتاع ليكسبرسيون هذيكا كامله اللي هي E moins E exponentielle moins T sur RC اللي هي باش تكون عندنا لهنا ديريفي كيف لهنا كانك انت توي كابابل تعملها مونتالمون او بيان تحب تكتبها هذا راهو يرجع ليك انت. احنا هوني باش نعملوها مونتالمون. دونك ديريفي نتاع الاو هي باش تكون زيرو على خاطرها هي كونستانت. باغ كونطخ لهنا عندك الاو هذيك تخرج حيتها كونستانت ماشي تكون زيرو عندنا موان وديريفي نتاع الاكسبونونسيال احنا قلنا
القدم قلنا انه l'exponentielle موان الفا اكس الديريفي متاعها سي اوكي. الالفا هذه نهبطوها موان الفا داكوغ اكسبونونسيال موان الفا اكس. الاكس هي الفاريابل متاعنا شنو هي تي، والالفا لهنا هي شنية هي الان سور ار سي وبيان سور موان تهبط بيسكو معناتها تابعه للالفا. به دونك هناك باش تهبط باش تكون 1 سور ار سي باش ترجع تحط لك ليكسبونونسيال نتاعنا هي ترجع هي بدا موان تي سور ار سي. دونك باش تولي لنا الديريفي هذيا او سور ار سي اكسبونونسيال موان تي سور ار سي. توا شنو باش نعمل ليتاب اللي بعد ليتاب هذه الثانيه هي انه الديريفي اللي احنا وصلنا له باش نمشيو نعوضوه في ليكواسيون ديفيرونسيال اللي احنا ديجا لقيناها. احنا باش نعملوا فيريفيكاسيون اسكو هذيك ليكسبرسيون هي بيدا ولا. دونك لازمتنا نمشيو نعوضوا الديريفي هذه لهنا ونراو هذه ترونش اسكو باش يعطيك الترونش هذايا ولا. كان الترونش هذا عطاك هذا راهي سوليوشن، كان ما عطاك معناتها كان عطاك حاجه اخرى ديفيرونت على اللي انت عندك في ليكواسيون ديفيرونسيال نتاعك يعني ما هيش سوليوشن. دونك توا باش نبداو بالتعويض نتاعنا. عندنا ديريفي دو يو سي سور دي تي هي او سور ار سي اكسبونونسيال موان تي سور ار سي بلس 1 سور ار سي. عندنا اليو سي نسيت لهنا ما كتبتهاش، هي اللي عطاها ليكسبرسيون اللي قال لنا اسكو هي سوليوشن الا لا اللي هي او 1 بون هذه راهي دو تي 1 موان اكسبونونسيال تي سور ار سي. نجيو لهنا ونعوضوها. دونك تولي او 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور ار سي. دونك لهنا كيف نفس الحكايه كانك انت كابابل انك تنجم تخدم مونتالمون تعرف انه معناتها شنو باش يتنحى ما يتنحاش ولا حاجه سينو سي با لا بين ونسهلوا على رواحنا معناتها 1000 خطوه ولا تنجيزه ونحلوا هذه نحلوها اللي هي باش تعطيك او سور ار سي موان تي سور ار سي. انا ديما نقول لكم هكاكا خاطر فما عباد تنجم فما عباد ساعات تقولك ايه نجم اما مالوغوزمون تجي طبها تعميها. دونك نقول لهم 1000 خطوه ولا تنجيزه هكاكا تخدم وانت ضامن روحك راهو امورك باهيه. لهنا شنو باش تولي عندنا فما سينيفيكاسيون. لهنا شنو باش تولي عندنا فما سامبليفيكاسيون بار التيرم هذايا اللي عليه خاطر لهنا عندنا عباره ان هذه موان معناتها كلنا نعرف. دونك هذوما زوز باش يطيروا يلي باش تخلينا او سور ار سي. دونك سيت اكسبرسيون تقولوا est une solution. هكايا اكو عملنا الفيريفيكاسيون تاعنا باهي. توا بالنسبه للبوزيسيون الثانيه كيف باش نعملوا نفس الحكايه. دونك خلينا نبداو مع بعضنا. دونك لهنا احنا قلنا راهو البوزيسيون الثانيه الاكسبرسيون باش يعطيها لك يقول لك اسكو هي سوليوشن ولا لا. هي او سي دو تي ايغال او هذه راهي او باش نصلحها بالبلون. دونك هذيك او exponentielle moins t sur rc وقلنا راهو ليكواسيون ديفيرونسيال ديجا كيف طلعناها راهي هي ديريفي دو u c sur dt plus 1 sur rc u c qui est égal à 0. دونك لهنا باش تكون شويه معناتها المراحل باش نحرق شويه puisque même démarche que la position 1. دونك هنا قلنا at est égal à 0 باش تقول راهو u c est égal à 0 هي بدلها لهنا t نتاعك تلقى او اكسبونونسيال 0 اللي هي باش تكون او باهي. لهنا عندك الكوندونساتور ديجا شارجي خاطر تو في البوزيسيون الثانيه باش يبدا يخرج اللي هو تشارجا منه باش يولي هو يلعب الرول نتاع الجينيراتور. باهي لهنا هذه ليتاب الاولى. ليتاب الثانيه عندك ديريفي دو يو سي سور دي تي هي تلوجها شني باهي عندك هي ديريفي هذه. دونك ديريفي هذه باش تكون لك موان او سور ار سي exponentielle moins t sur rc. باهي توا قلنا باش نعوضو. دونك باش تجي تشوف moins e sur rc exponentielle moins t sur rc plus 1 sur rc e
اكسبونونسيال موان تي سور ار سي، ولهنا باش تعطيك زيرو خاطر هذوما زوز عكس بعضهم دونك باش يانيليو لك الوحده. لهنا باش تقول دونك هذه راهي سوليوشن، وكها هيك هي الحكايه الكل. باهي الرمارك اللي انا نحب نقولها راهو لهنا بخلف انه ينجم يقول لك مثلا معناتها تعطيه ليكواسيون ديفيرونسيال على الاول ويطلع حلو en fonction مثلا دو يو سي، تنجم من بعد يقول لك يا اما فيريفي انه هذه لا سوليوشن، سينو ينجم يعطيها لك من الاول وانت تبدا تخدمها. دونك يعطيها لك اون جينيرال، اللي نقصد به اون جينيرال لهنا يقول لك مثلا راهو اليو سي دو تي هي ا موان الفا اكسبونونسيال بيتا تي. لهنا باش يقول لك طلع لي الأ، طلع لي الألفا، وطلع لي البيتا. هيك هي الحكايه. دونك ما كثرش عليكم الفيديو هذايا، نخليوها جوست سوليوشن كيفاش نعملوا لا فيريفيكاسيون تاعها، والأ والألفا والبيتا في السوليوشن جينيرال نخليوها للفيديو الجاي ان شاء الله. ولا بروشين.